حاول تقول لك شنو هو السبب الرئيسي لهذا الحريق هذا؟ السبب شكون اللي يعرف اخاي، ما عارفينش حنايا. وانتم الضائع ديالكم بالنسبة لك مشات لك شي راس المال، مشى لك شي حاجة؟ السلعة كاملة مشات. بما يقدر بشحال تقريبا؟ ثمن قول 5000 درهم فوق. 6000 درهم بالاضافة للمحل اللي هو ولا لحقاتو العافية. لا لا، انا كنقول لك، انا كنهضر لك على راسي. واش عندكم شي فكرة السبب الرئيسي لهذا الحريق هذا؟ شي واحد معروف ما كاين حتى سبب. انا عارف اخا، شنو كتشوف كيما جيتي جبرتي لنا دابا حنايا كنجمعوا، فهمتي؟ السلعة كنبغيو نقطعوا على النص ديال السلعة. نعم. بواط طرطقوا العموم اخا، يشعلوا كلشي. باقي بوطات هنايا، باقي ما كاينش، باقي بوطات هنايا. الساعة تحديد السبب الرئيسي ديال الحريق ما كاينش. لا ما كاينش حتى شي حاجة دابا. العساسه هو كينقذ السلعة ديال الناس صافي. لا اله الا الله. لا تقاوم، بلاتي بلاتي نقاوم. الله اكبر. غادي يجينا شي.